سؤال بيجيلي كتير جدا: يا دكتورة أنا اتشخصت سرطان في الثدي، أعمل جراحة ولا آخد كيماوي؟ إيه رأي حضرتك؟ إيه الأحسن؟ طبعا السؤال ده خطأ تماما. احنا عندنا طرق العلاج بتاعت سرطان الثدي 5 طرق، منهم الجراحة ومنهم العلاج الكيماوي. وعايزة اوضح ان الكيماوي والجراحة مش بديلين لبعض، بالعكس كل واحد فيه كل طريقة من طرق العلاج دي بتقوم بإفكت معين او ليها تأثير معين في علاج الورم. الطريقتين مختلفين تماما واستحالة يبقوا بديل لبعض. احنا عندنا 3 طرق جسمانية بتعالج الورم لو في اي خلايا ماشية في الدم فبتقضي عليها وتقتلها عشان تمنع انتشار الورم، وطريقتين موضعية يعني بتعالج السرطان في مكانه اللي هو الثدي. الطريقتين الموضعيين هي الجراحة والإشعاع. الجراحة بتشيل المرض من الثدي او بتشيل الورم من الثدي، سواء استئصال تحفظي او استئصال كلي. والإشعاع مكمل للعلاج الموضعي للسرطان عشان اخد جلسات إشعاع على الثدي مكان الجراحة عشان اقلل فكرة الارتجاع بتاع الورم موضعيا، يعني في مكان الورم. اما العلاج الجسماني يعني دي ادوية او علاجات باخدها عن طريق الدم او الحقن عشان امنع انتشار الورم في الجسم واحارب اي خلايا ماشيه من السرطان ده مشيت في الاورده او الاوعيه الدمويه بتاعتنا. وده بيبقى العلاج الكيماوي والعلاج الهرموني والعلاج الموجه. اي حاله ليها حاجه من دول لازم تاخدها، وده بعيدا عن نوعيه الجراحه اللي اتعملت او هتعمل جراحه او لا. فالعلاج الجسماني والعلاج الموضعي علاجات مكمله لبعضها عشان نوصل لاعلى نسبه شفاء ونوصل لأقل نسبة ارتجاع للأورام. فالإشعاع والجراحة والكيماوي مكملين لبعض مع العلاج الهرموني والعلاج الموجه، وليس بديل لبعض. فما فيش حاجة اسمها تماما اخد الجراحة اعمل الجراحة ولا اخد الكيماوي وانهي الاحسن منهم، لا طبعا. 90% من الحالات اللي مفيش فيها انتشار وبالتالي مش مرحلة رابعة يبقى احنا هناخد الاتنين في اغلب الحالات. حالات بسيطة جدا اللي ما بيبقاش ليها كيماوي، لكن معظم الحالات بتعمل الجراحة وبتاخد الكيماوي. الفكرة بس مين فيهم الأول على حسب نوع الورم وحجمه ودلالات الهرمونات بتاعته أو المستقبلات الهرمونية بتاعت الورم اللي بتحدد إذا كنا هنعمل الجراحة الأول ولا هناخد العلاج الكيماوي الأول. يا رب أكون أفدتكم. كان معاكم دكتورة سارة زيتون، استشاري جراحات أورام الثدي التجميلية.